نمر الآن أيها الإخوة إلى الضمائر. فأنتم ترون أيضا بأن الضمائر كما شرحناها في حالة الأكوزاتيف تتغير، في حالة الداتيف سوف تتغير أيضا. فعندما أقول مثلا، عندما أتكلم أنا وأقول بأنه أنا مثلا أفعل شيء، ماذا لو مثلا أعطيت شيئا، ماذا لو مثلا تسلمت شيئا، ماذا لو اتصل بي مثلا حرف من حروف الجر مثلا، هل سأبقى أنا هو أنا؟ هل سأبقى إيش هو إيش؟ طبعا لا. إيش سوف يتغير إلى حرف آخر، وهذا الحرف أو ضمير آخر، وهذا الضمير هو مية. مية. Du kannst mir helfen. يمكن أن تساعدني. فني هنا الذي جاء على أساس أنه فعل أو مفعول وقع عليه الفعل، حتى لو لم يكن مثلا يعني، لأن هذا يأتي طبعا في الأفعال التي تلزم يعني الداتيف. مثلا لنفرض أننا قلنا du kannst mir ein Heft geben. Du kannst mir ein Heft geben. فهفت هنا جاء على أساس أنه أكوزاتيف، نعم، ومية هو داتيف، لأنه سوف تعطيني أنا هذا الكتاب. إذن أنا الذي سوف أتوصل وأنال بهذا الشيء الذي سوف تعطيه لي. إذن فهنا لابد أن يتغير ضمير إيش إلى مية. ضمير دو يتغير بنفس الطريقة إلى دية. أوكي، دية. إيش دانك دية. دانك طبعا دانك هو شكر يشكر، يعني أشكرك أو أشكرك. فدية هنا ذا الفعل طبعا دانك يأتي في خانة الأفعال التي تلزمك على الداتيف. فلو قلنا مثلا إيش شينك دية einen sag ich mal einen Mantel oder ich schenke dir ein Auto. فأوتو هنا هو أكوزاتيف، وأنت سوف تستلم هذا الأكوزاتيف وهذا الأوتو. إذن فأنت لابد أن تكون في حالة الداتيف، وبالتالي لن يبقى ضميرك هو دو، وإنما دية. أنا الفاعل إيش، ولكن دية سوف يقع أو سوف تستلم شيئا سوف يقع عليه فعل أنا. يعني بكل بساطة هذا هو تفسير الشيء الملتوي شيئا ما. لكن تصوروا فقط يعني في حالة الداتيف يتغير دو إلى ديا. ثم نمر إلى ضمائر A وزي وإس. طبعا A يتغير إلى إم، زي تتغير إلى إيا، وإس تتغير إلى إم. Ich schenke ihm ein Auto. hört zu. طبعا zu hören من الأفعال التي تلزم طبعا الداتيف. Ich schenke طبعا هو ما يسمى بإنديريكتس أوبجكت. فإنديريكتس أوبجكت هنا هو إم، هو لأنه يعني هو سوف يستلم ما يسمى بالأكوزاتيف، أو سوف يستلم أين أوتو الذي هو طبعا سيارة أو عربية. وبالتالي فهذه السيارة التي جاءت في حالة الأكوزاتيف سوف يستلمها هو، وهو طبعا سوف يتغير لأنه لن يبقى ضمير لأنه ليس في حالة النوميناتيف وإنما في حالة الداتيف. نفس الشيء، يعني hört ihr zu يعني يستمع إليها. zu hören يعني يستمع. أنصت ينصت. فنقول هو ينصت لمن؟ للفتاة. فالفتاة هنا لا يمكن أن تكون بصيغة زي لأنها ليست في حالة النوميناتيف. أوكي، فإذا لابد أن يتغير ضمير زي إلى إيا. ضمير اس طبعا سوف يتغير أو أيضا إلى إم. فنقول أو dieses Spielzeug gehört dem Kind. لو حاولنا أن نغير dem Kind بضمير فنقول إم، لأنه إم هنا يعود على kind، وفعلا gehören من الأفعال التي تستلزم طبعا مباشرة ما يسمى ب directus object أو directus dative object. سوف نراه إذن في الفقرات المقبلة إن شاء الله. بالنسبة للجمع أيها الإخوة لا يتغير، يعني ليس هناك شيء جديد. فدائما لابد لنا أن نغير الضمير من حالته النوميناتيف إلى حالة الداتيف، بحيث via تتحول إلى uns وإيا تتحول إلى euch تماما كما هو في حالة الأكوزاتيف، فقط المعنى هنا يتغير. فعندما نقول مثلا hat uns das Geld gegeben فهو أعطانا، فنحن إذن سوف نستقبل هذا المال، وبالتالي فنحن هنا جئنا على أساس أننا indirectus object، وبالتالي فنحن إذن في حالة الداتيف ولا يمكن لنا بأي حال من الأحوال أن نبقى كما كنا. إذن فvia سوف تتغير إلى uns. إيا يعني أنتم أو أنتن، أنتما أو أنتما. فهنا سوف يتغير طبعا من حالة إيا
في النوميناتيف إلى حالة أويش، في الداتيف نقول إيش دانك أويش. إذن دانكن هي الحالة التي يمكن فيها، أو هو الفعل الذي يمكن أن يلزمنا باستعمال الداتيف، وبالتالي فالضمير هنا يتغير بالضرورة. وطبعا الحالتين البقيتين، وهي الحالة زي للجمع بحالته المؤنث والمذكر، ثم الزي طبعا للاحترام. فطبعا كلتا الحالتين تتغيران إلى إينن أنت إينن، مع ملاحظة بسيطة، وهي إينن يعني المكتوبة يعني بالحرف الكبير توافق زي المكتوبة بحرف الكبير، يعني حتى لا يتغير المعنى، وحتى لا نتلخبط، وحتى لا يقع لنا يعني شيء من الارتباك. فمسألة زي الصغيرة التي تظهر على أنها تدل على الجمع سواء مذكرا أو مؤنثا طبعا يتبدل أو تتحول إلى إينا. أما الزي الكبيرة فتتحول أيضا إلى إينا لكن مكتوبة بحرف كبير. kauft ihnen bonbons، يعني يشتري لهم أو لهن ماذا؟ حلويات، بونبون. ثم ich begegnete ihnen gestern، يعني أنا يعني التقيته امبارح أو صادفته امبارح، وبالتالي فبيجيجنن طبعا يأتي تحت يأتي في خانة الأفعال التي طبعا تستوجب الداتيف، لأن أشرنا في قبل قليل بأن هناك أفعال يستوجب الداتيف. يعني الداتيف يمكن أن يأتي في حالة من الأحوال مع أفعال معينة، ويمكن أن يكون مع حروف جر، ويمكن أن يكون على أساس له indirectus object. هذه الحالات سوف سنراه هنا طبعا في الفقرة المقبلة، والتي تقول wann nutzen wir den Dativ بكل بساطة كما أشرنا. يعني الحالات طبعا تقريبا شاهدناها في التفسير وفي الشرح. فالحالة الأولى عندما يكون الاسم على شكل indirectus object، طبعا لا يمكننا أن نعيد الشرح من جديد، وإنما فقط سنعطي أمثلة. عندما نقول مثلا die Junge schenkt eine Freundin die Blumen، هو ماذا يفعل؟ هو يهدي لصديقته ماذا؟ زهورا. فالزهور هنا وهي بلوما هي التي سوف تهدى، هي التي سوف ينالها ويستلمها أو تستلمها الصديقة. فالصديقة هنا جاءت على أساس أنها ماذا؟ indirectus object. إذن ماذا؟ لابد أن تكون باللون الأحمر لأنها داتيف. بالنسبة لفراو للمثال الثاني، دي فراو gibt dem Mann eine Tasche، بتعطيه مثلا ماذا؟ eine Tasche يعني حقيبة، وبالتالي فالرجل الذي هو سوف يتسلم الحقيبة وقع عليه فعل بطريقة غير مباشرة، وهو ماذا؟ indirectus object، وبالتالي فلا بد أن يكتب باللون الأحمر لأنه داتيف. طبعا قمنا بشرح هذه المسألة سابقا، ما علينا يعني نحاول فقط أن نشرح الأمثلة المتواجدة. أو عندما يأتي الاسم على أساس أنه داتيف أوبجكت، يعني هناك بعض الأفعال أيها الإخوة كما أشرنا إليها تستلزمك إلزاما بأن تستعمل الداتيف وليس الأكوزاتيف. بين طبعا الأفعال الأكثر تداولا helfen، gehören، antworten، danken، begegnen، طبعا تلزمك بأن تستعمل صيغة الأسماء عن الداتيف بكل بساطة. فنach bestimmten Verben wird immer die Dativ verwendet، يعني الداتيف نستعمله دائما عندما يتعلق الأمر بهذه الأفعال. فإيش هيلف دي du gehörst mir، إيش antworte dir، وهكذا. أو إيش antworte dem Mann، oder إيش هيلف meine Frau، oder ich gehöre dir nicht، وهكذا. يعني هذه الأفعال دائما ما يعني دائما تستلزم استعمال حالات الداتيف. ثم عندما تأتي بعض الأسماء بعد حروف جر معين، nach Präpositionen. Manche Präpositionen zwingen immer zum Dativ. بالتالي فهنا تأتي حالة الاسم المجرور أخيرا، يعني الاسم الأجرور هي حالة من الحالات الداتيف وليس العكس. فداتسو طبعا شبيتامية كما قلت سوف نخصص لهذه المسألة درسا خاصا بها. إذن أيها الإخوة نمر إلى خاصية مهمة، وهي ما يسمى بداتيف بزوندهايت. يعني هذه خاصة فقط تخص حالة الداتيف وتخص الأسماء التي تأتي في حالة الجمع وفي حالة الداتيف أيضا، بمعنى أن هذه الأسماء إذا لم تكن أصلا منتهية بحرف S أو حرف N فإنها تأخذ أو لازم تأخذ في حالة الجمع وفي حالة الداتيف N في النهاية. فكما ترون هنا في الأمثلة، دي فاغدة
den Fahrrädern, die Bilder den Bildern, die Tische den Tischen، ثم die Autos den Autos. لاحظوا هنا بأن حرف أوتوس يعني أصلا كان منتهيا بحرف اس، يعني لأنه أصله ليس ألماني، يعني أصل أجنبي، وبالتالي لا يمكن لنا بحال من الأحوال أن نضيف حرف ان. نفس الشيء بالنسبة لفراون، لأن أصلا فراون منتهي بحرف ان، لا يمكن أن نضيف حرفا آخر إن. إذا هذه خاصية كما قلنا تخص فقط حالة الإعرابية الداتيف. إذا لا تنسون هذه، لأن كثير من الإخوة يقعون في هذه الأخطاء أو في هذا الخطأ عندما يأتي جمع معين مثلا بصيغة الداتيف ينسون هذا إن، لأنه صراحة مهم جدا. طبعا أيها الإخوة، إلى هنا نكون قد أتينا إلى نهاية هذه الحصة، هذا الدرس، هذا الفيديو. نتمنى أن يكون المعنى قد وصل، وأنكم استفدتم معنا، وأن اللقاء قد نال إعجابكم وقد راقكم. طبعا إذا كان الأمر كذلك فما عليكم إلا أن تدعمونا، أن تساندونا، وأن تشتركوا معنا، وأن تشاركوا فيديوهاتنا إن شاء الله مع إخوانكم وأصدقائكم المتعلمين. إن سوف نضرب لكم طبعا موعدا في درس مقبل إن شاء الله. إلى ذلكم الحين نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم. Heute ist nicht alle Tage. Ich komme wieder, keine Frage.